السلام عليكم أعزائي التلاميذ. إذا غادي نستمروا إن شاء الله في المراجعة ديالنا، وغادي نصحح معكم اليوم واحد التمرين الثالث من الامتحان الوطني ديال الدورة الاستدراكية 2020 عليه بعض النقاط، وغادي تلاحظوا بأن هذه بعض النقاط في متناول الجميع، فهو تمرين بسيط بزاف متعلق بالدوال. دونك غادي نتوكلوا على الله. عطاونا واحد الدالة إلي إكس تساوي إكسبونونسيال إكس ناقص جوج إكس زائد جوج ناقص ثلاثة إكسبونونسيال ناقص إكس. السؤال الأول قالوا لنا بين أن إي بريم لإكس تساوي إكسبونونسيال إكس ناقص واحد أس اثنان زائد جوج على إكسبونونسيال إكس. إذا يعني بطريقة واحدة أخرى بحال إلا قالوا لنا أحسب الدالة المشتقة ديال إلي إكس. دونك لاحظوا الدالة إلي إكس دالة قابلة للاشتقاق، الإكسبونسيال قابلة للاشتقاق، ناقص جوج إكس زائد جوج قابلة للاشتقاق، وناقص ثلاثة إكسبونسيال ناقص إكس قابلة للاشتقاق. إذا غادي نحسبوا الدالة المشتقة. باش نحسبوا الدالة المشتقة هنايا غادي نعتمدوا على واحد القاعدة اللي هي إكسبونسيال إد إكس بريم تساوي إي بريم لإكس إكسبونونسيال إلي إكس. هاد القاعدة هادي غادي نعتمدو عليها فاش نبغيو نحسبو هاد إي بريم. ألا إي بريم لإكس تساوي، إذا إكسبونونسيال إكس هي إكس بريم اللي هي واحد في إكسبونونسيال إكس ناقص جوج إكس هي ناقص جوج زائد جوج الاشتقاق جوج هو صفر ناقص ثلاثة الاشتقاق ديال ناقص إكس هو ناقص واحد إكسبونونسيال ناقص إكس تساوي إكسبونونسيال إكس ناقص جوج ناقص في ناقص زائد ثلاثة إكسبونونسيال ناقص إكس. عندنا عاود واحد القاعدة إكسبونونسيال ناقص إكس هي واحد على إكسبونونسيال إكس. إذا غادي نعوضوها هنايا غادي نلقاو إي بريم لإكس تساوي إكسبونونسيال إكس ناقص جوج زائد ثلاثة على إكسبونونسيال إكس تساوي، غنوحدو المقامات، مقام واحد هو إكسبونونسيال إكس، إكسبونونسيال إكس في إكسبونونسيال إكس هي إكسبونونسيال إكس أس اثنان ناقص جوج إكسبونونسيال إكس زائد ثلاثة. لاحظوا هنايا العلاقة اللي كاينة بين هادي وهادي خص تبان لنا متطابقة هامة. إذا لاحظوا هاد الثلاثة هادي نقدر نكتبها هي واحد زائد جوج، غتعطيني إكسبونونسيال إكس أس اثنان ناقص جوج إكسبونونسيال إكس زائد واحد زائد جوج على إكسبونونسيال إكس تساوي، إذا هادي كاملة عبارة عن متطابقة هامة اللي هي إكسبونونسيال إكس ناقص واحد أس اثنان زائد جوج على إكسبونونسيال إكس، وبالتالي غادي نكون لقيت النتيجة اللي هي إكسبونونسيال إكس ناقص واحد أس اثنان زائد جوج على إكسبونونسيال إكس. السؤال الثاني قالوا لنا ضع جدول تغيرات الدالة. ضع جدول تغيرات الدالة، النهايات غير مطلوب. إذا ملي طلبوا منا نديرو جدول التغيرات خصنا أول حاجة نعرف الإشارة ديال إي بريم. إلا كانت موجبة يعني غادي تكون تزايدية، وإلا كانت سالبة يعني غادي تكون تناقصية، وإلا كانت كتغير الإشارة يعني غادي تكون تزايدية تناقصية. هنايا لاحظوا شوف عندنا إي بريم لإكس هي إكسبونونسيال إكس ناقص واحد أس اثنان زائد جوج على إكسبونونسيال إكس. إذا إكسبونونسيال إكس كي كنعرفو دايما موجب، إكسبونونسيال إكس ناقص واحد أس اثنان عبارة عن مربع إذا غادي يكون موجب، إلا زدنا له جوج غادي يكون موجب. إذا نلاحظ أن إي بريم لإكس كبر قطعا من صفر. التعليل راه باين، قلنا لأن الإكسبونسيال ديال إكس كبر من صفر، والإكسبونسيال ديال إكس ناقص واحد أس اثنان إلا زدنا له جوج كبر حتى هو قطعا من صفر. إذا إيد إكس ديالنا غادي تكون دالة تزايدية. إذا عندنا إكس هنا ناقص ما لا نهاية زائد ما لا نهاية إلي إكس عبارة عن دالة تزايدية. لاحظوا قالوا لنا حساب النهايات غير مطلوب، يعني النهاية في ناقص ما لا نهاية ما مطلوباش، والنهاية في زائد ما لا نهاية ما مطلوباش. واضح؟ مزيان. قالوا لنا استنتاج إشارة إلي إكس.
لكل إكس من آر. إذا بغينا نستنتجو الإشارة ديال إي لكل إكس من آر. لاحظ أن عطاونا واحد المعلومة إي ديال صفر يساوي صفر. إذا لاحظوا هنا عندنا صفر والصورة صفر هي صفر. إذا هاد الأعداد اللي عندنا هنايا كيفاش دايرين؟ كاينين من تحت الصفر، يعني أعداد سالبة. والأعداد اللي عندنا هنايا كيفاش دايرين؟ موجبة. كل ما يتعلق بإي كنقراه هنا. دونك إي، لاحظوا هاد الأعداد سالبين كنوصل لصفر، هاد الأعداد عاود موجبين. دونك في المجال من ناقص 8 إلى صفر إي كتكون سالبة، ومن صفر لزائد 8 كتكون إي موجبة. واضح؟ إذا حسب الجدول لدينا إي لإكس كبر من أو يساوي صفر لكل إكس من إر زائد، ولا من صفر زائد ملانية، ولا إكس كبر من صفر. و إلى إكس صغر من أو يساوي صفر لكل إكس من إر ناقص. إذا حنا حددنا الإشارة ديال إي د إكس. ثانيا السؤال الثاني عطاونا واحد الدالة في لإكس تساوي. إذا الثانية عطاونا في لإكس تساوي، سمحولي، في لإكس تساوي إكسبونونسيال جوج إكس ناقص جوج إكس إكسبونونسيال إكس زائد جوج إكسبونونسيال إكس ناقص 3. السؤال الأول تحقق أن، إذا ألف، لنتحقق أن في د إكس تساوي إكسبونونسيال إكس في إي ل إكس. غادي ننطلقو من في د إكس. في د إكس تساوي إكسبونونسيال جوج إكس ناقص جوج إكس إكسبونونسيال إكس زائد جوج إكسبونونسيال إكس ناقص 3. دونك شنو دارو هاد الناس هادو؟ عملو باش بالإكسبونونسيال ديال إكس. إذا تساوي إكسبونونسيال إكس عامل إكسبونونسيال إكس ناقص جوج إكس زائد جوج ناقص 3 على إكسبونونسيال إكس. دونك لاحظوا واحد على إكسبونونسيال إكس هو إكسبونونسيال ناقص إكس. واحد الملاحظة أخرى، إكسبونونسيال جوج إكس راه هي إكسبونونسيال إكس أس 2، راه هي إكسبونونسيال إكس في إكسبونونسيال إكس. إذا أنا عملت بالإكسبونونسيال. إذا في د إكس تساوي، غتبقى لي في د إكس يساوي إكسبونونسيال إكس عامل، إذا غادي تبقى لنا إكسبونونسيال إكس ناقص جوج إكس زائد جوج ناقص 3 إكسبونونسيال ناقص إكس. وهذه لاحظوا هي إي د إكس. إذا تساوي إكسبونونسيال إكس في إي ديال إكس. ياك استنتج إشارة الدالة في. باء، لنستنتج إشارة في. دونك لاحظوا عندنا في د إكس ديالنا شنو هي؟ هي الإكسبونونسيال ديال إكس في إي د إكس. الإكسبونونسيال كيفاش داير؟ دايما موجب. إذا الإشارة ديال في هي الإشارة د إي. إذا إشارة في هي إشارة إي، لأن الإكسبونونسيال ديال إكس كبر من صفر. وقلنا إي كيفاش دايرة؟ موجبة. علاش؟ على المجال صفر زائد ما لا نهاية. إذا في غادي تكون موجبة حتى هي على صفر زائد ما لا نهاية. وعندنا إي صغر من صفر على ناقص ما لا نهاية صفر. إذا حتى في غادي تكون سالبة من ناقص ما لا نهاية حتى صفر. مزيان. السؤال الثالث عطاونا أوميغا إكس، عطاونا واحد الدالة عاود أوميغا إكس تساوي أوميغا إكس تساوي واحد على جوج إكسبونونسيال جوج إكس زائد 4 ناقص جوج إكس في إكسبونونسيال إكس ناقص 3 إكس. السؤال الأول قالوا لنا بين أن أوميغا دالة أصلية، لنبين أن أوميغا دالة أصلية ل في على آر. إذا هنايا باش نبين دالة أصلية خص تكون هذه قابلة للاشتقاق. لاحظوا راها قابلة للاشتقاق لأن واحد على جوج إكسبونسيال جوج إكس قابلة للاشتقاق، 4 ناقص جوج إكس قابلة للاشتقاق، الإكسبونسيال قابل للاشتقاق، ناقص 3 إكس قابلة للاشتقاق. إذا أوميغا قابلة للاشتقاق على آر.
وخصني نحسب اوميغا بريم خصني نلقاها هي في. اذا غادي نحسب اوميغا بريم خصني نلقاها هي في. اوميغا بريم ديال اكس تساوي، اذا قلنا الشقاق يبقى لنا 1/2 اكسبونونسيال جوج اكس، دونك هو الشقاق جوج اكس اللي هو جوج في اكسبونونسيال جوج اكس، زائد هنا نردو البال، هنا راه عندنا اف في الجي، اف في جي بريم هي اف بريم في الجي زائد اف جي بريم. اذا الشقاق هادي هي ناقص جوج، حيت الشقاق د 4 هو صفر، ناقص جوج اكس هو ناقص جوج، اكسبونونسيال اكس زائد 4 ناقص جوج اكس في اكسبونونسيال اكس، لان الشقاق ديال اكسبونونسيال اكس هو نفسه ناقص 3 تساوي، هاد جوج مع 1/2 هي 1 غتبقى اكسبونونسيال جوج اكس ناقص جوج اكسبونونسيال اكس زائد 4 اكسبونونسيال اكس ناقص جوج اكس اكسبونونسيال اكس ناقص 3. مفهوم هادشي منين جا؟ دونك هنا راه درت النشر تساوي اكسبونونسيال جوج اكس ناقص جوج اكس اكسبونونسيال اكس، هادي سبقتها لهنا، هذا وهذا كيتحسبوا ناقص جوج اكسبونونسيال اكس زائد 4 اكسبونونسيال اكس هي زائد جوج اكسبونونسيال اكس ناقص 3، وهذه هي في ديال اكس. اذا اوميغا بريم قابله للاشتقاق والداله المشتقه هي في د اكس، اذا اوميغا غادي تكون هي داله اصليه. مزيان، باء احسب التكامل، احسب تكامل منين لين؟ قالوا لنا التكامل من صفر لجوج ديال في اكس دي اكس. اذا قلنا دائما حنا فاش نبغيو نحسبوا التكامل بالنسبه للناس ديال العلوم التجريبيه عندنا جوج ديال الطرق. الطريقه الاولى هي نكون كنعرف الداله الاصليه د في اكس، في حاله ما عرفتش الداله الاصليه كندوز للمكامله بالاجزاء. جوج طرق. دابا حنا عندنا في اكس، واش كنعرفوا الداله الاصليه ديالها؟ نعم، اللي هي اوميغا اكس. اذا غادي تعطينا هذا التكامل، غادي يعطينا اوميغا اكس بين صفر وجوج. هذا العدد هذا شحال هو؟ هو اوميغا جوج ناقص اوميغا صفر. غادي نحسبو شويه علينا اوميغا جوج. اذا عندنا اوميغا هي هادي، فين ما كان اكس غادي نعوضو بجوج. اذا غادي تجينا 1/2 اكسبونونسيال 4 زائد 4 ناقص جوج في جوج هي 4، 4 ناقص 4 هي صفر، صفر في الاكسبونسيال هي صفر، ناقص 3 في جوج هي دونك كيزايد ناقص 6. دونك هاد الصفر فهمتو منين جا؟ 4 ناقص جوج في جوج هي صفر، صفر في الاكسبونسيال هو صفر، ناقص 3 في جوج هي ناقص 6، ناقص اوميغا صفر 1/2 اكسبونسيال صفر، قلنا اكسبونسيال صفر هو 1، دونك يبقى لنا 1/2. 4 ناقص جوج في صفر هي 4 في اكسبونسيال صفر هي 1 هي زائد 4، ناقص 3 في صفر هي صفر، تساوي 1/2 اكسبونسيال 4 ناقص 6 ناقص، هنا وحدو المقامات اللي هو جوج، جوج في 4 8 والواحد هي 9 على جوج، يساوي 1/2 اكسبونسيال 4 ناقص، غنوحد المقامات 12 مع ناقص 9 هي ناقص 21 على جوج. إذا هذا هو التكامل. جيم السؤال الأخير، بين أن 9/2 قيمة دنوية مطلقة للدالة أوميغا على آ. مزيان، دونك باش ندير قيمة دنوية عندنا هاد أوميغا إكس، عندنا أوميغا بريم ديال إكس هي فيد إكس، وقلنا فيد إكس هي إكسبونونسيال إكس في إيد إكس. إذا أوميغا بريم ديال إكس الإشارة ديالها هي الإشارة ديال إيد إكس. حنا عندنا ها إكس، ها ناقص ما لا نهاية، ها زائد ما لا نهاية، ها إيد إكس، عندنا صفر، إيد إكس هنايا سالبة وهنايا موجبة. إذا أوميغا ديال إكس غادي تكون تناقصية تزايدية. عندنا الصورة هنايا ديال صفر، هنايا أوميغا صفر، دونك أصغر قيمة كتاخد هاد أوميغا هي أوميغا صفر. صافي، أصغر قيمة هي أوميغا صفر. هاد أوميغا صفر يساوي، عندنا أوميغا صفر تساوي دام أوميغا صفر قيمة دنوية لأوميغا
على ار. اوميغا صفر غنحسبوها، راه حسبناها وين نعاودو حساب ما فيها باس. دونك 1 على 2 في اكسبونونسيال صفر هي 1 زائد 4 ناقص 2 في صفر غتبقى 4 في او صفر هي 4 ناقص 3 في صفر هي، دونك غتعطينا هي 9 على 2. إذا هاد أوميغا صفر هي 9. بما أن بوحدها كاينة هاد الدالة هادي، دا غادي تسمى مطلقة. مفهوم؟ دونك لاحظوا التمرين كان بسيط، 4 النقاط في متناول ديال الجميع، فقط خص غير التركيز وكسب الإنسان العلاقات كما هي، وراه الأمور إن شاء الله غادي تكون مزيان. نتمنى لكم التوفيق، وأنا دائما رهن الإشارة ديال التساؤلات ديالكم، وشكرا على تتبعكم للقناة.